اليوم بلبنان اللي بيجي بيدفع حق فاتورة، ما بيدفع بس حق الاكل، حق الاكل، حق كنا تقريبا نحن حوالي ال 100 شخص، 103 اشخاص، بين المغتربين والمقيمين. بالبرداني في قسم كبير حوالي ال 60 شخص فاتوا على مطعم، والقسم الثاني اكلوا بغير مطرح. هلا اللي ساقب انه هود ال 60 شخص اللي كنا بنفس المطعم، الاغلبية منهم فينا نقول يعني 98% تسمموا. مثل ببلاد برا. عوارض كانت مغص، diarrhée، في البعض كان استفراغ، وجع بطن مش طبيعي، حرارة. في قسم كمان منه فات على المستشفى حوالي 7 أشخاص. هلا نحن بس طلعنا على المطعم لفوق، فتنا على الحمام، ريحة المي كانت ريحة مجارير. مثل ببلاد برا. يعني هالمي اللي نحن اللي كنا عم نغسل فيها ايدينا، هي ذاتها عم بحط فيها ثلج، عم بتلجها، هي ذاتها عم بغسل فيها الصحون، عم بغسل فيها الخضرة، عم بغسل فيها الكبايات. فما هي كلها بالنهاية بتفوت على المعدة. مثل ببلاد برا.